كبيرة امام البرازيل، كيف تنتظر اداؤه امام اسكتلندا؟ ان شاء الله ابو عبدين، كما شفنا في ال first round كان هو shining star، كلشي كيهضر عليه، كاع الميديا كتهضر عليه، ولكن كمجموعة كامل المغرب كيلعب كمجموعه، ماشي كفريق واحد ولا جوج. كنشوف ان ابو عبدين خصو يكمل.